يشرفني أن أرفع أجمل التهاني والتبريكات بمناسبة اليوم الوطني السعودي 90 للمملكة، متمنين لمقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ولولي عهده الأمين ولشعب المملكة الشقيق مزيد من التقدم والدوام والنجاح والازدهار. من دار زايد لأهل العوجة سلام. نبارك ونهني الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده محمد بن سلمان والشعب السعودي وجميع نساء المملكة، الله يبارك لهم ويهنيهم ويسعدهم ويعيشون في ظل دولتهم وحكومتهم الرشيدة. سلام من دار زايد يا سعودي سلام. بقلوب تنبض بالمحبة والإخاء، نبارك لكم اليوم الوطني السعودي بأمجاد وإنجازات ومكاسب تحققت، حفظ الله حكومة المملكة وشعبها وأدام عليهم نعبة الأمن والأمان، وكل عام وأنتم بخير. كل عام والمملكة العربية السعودية بخير حكومة وشعبا، بإذن الله سنبقى معا أبدا بقلب واحد وروح واحدة. كل عام وأنتم بخير. من دار زايد إلى دار أبو فهد نرسل أجمل عبارات التهنئة المعبرة عن حبنا لهم، معبرين عن إحساس المحبة للوطن السعودي الغالي في عيده 90. يسعدني أن أتقدم بخالص التهاني والتبريكات لعموم الشعب السعودي حكومة وشعبا، وراجية من الله سبحانه وتعالى أن يديم عليهم نعمة الأمن والأمان. أهني شعب المملكة العربية السعودية، الله يديم عليهم نعمة الأمن والأمان والاستقرار، وإن شاء الله دائما يكونوا تامين ولامين. أقدم أسمى التهاني والتبريكات إلى سيدي صاحب السمو خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان آل سعود، وإلى الشعب السعودي الحبيب سلام عليك يا فخر العرب، وكل عام وأنتم بخير. كل عام والسعودية تعانق السماء عزاً وفخراً ومجداً شامخة وافرة العطاء. السعودي إماراتي والإماراتي سعودي، معاً للأبد. سعودي أريبيا من تنورا ود ديسي دينا نالوالتكال أناتكم أناتل تليبرغلكم أناتل والو مكالكم الله سبحانه وتعالى بادكابيوم أرليوم تند أرولواناها إن شاء الله، آمين. بهالمناسبة جداً غالية على قلوبنا، أحب أهني الشعب السعودي باليوم الوطني 90، ومتمنين لهم دوام الصحة والسلامة والازدهار، وأكيد الإماراتي سعودي والسعودي إماراتي. اليوم الوطني السعودي يوم فخر للمملكة بقيادتها وشعبها، ويوم فخر لنا فعزها هو عزنا، تاريخ جمعنا وحاضر نعيشه معا يد بيد، المملكة نحبها من قلبنا، يرفرف علمها في كل مكان أخضر كقلب شعبها، كل عام ونحن معا وأبدا. أتقدم لحكومة وشعب المملكة بأجمل التهاني والتبريكات بمناسبة هذا اليوم المجيد، والتهنئة
أيضا موصولة إلى أخواتنا في المملكة السعودية، مثمنين الإنجازات التي حققتها المرأة السعودية، متمنين لها المزيد من التقدم، وكل عام والمملكة العربية السعودية في تقدم وازدهار. الإمارات والسعودية دولة واحدة من عهد زايد إلى يومنا. السعودي إماراتي والإماراتي سعودي، كل عام وانتم بخير. كنهني المملكة العربية السعودية الشقيقة باليوم الوطني 90، واتمنى لهم التقدم والازدهار ويدوم عليهم الأمن والأمان. فخورين نحن نساء الإمارات بالمكانة المتميزة اللي وصلت لها أختنا في المملكة العربية السعودية، والله يديم الأمن والأمان على مملكتنا الغالية السعودية ودولتنا الحبيبة الإمارات. Congratulations ang Saudi Arabia ipag-aabot namin ang pagmamahal ng National Day. Bigyan kayo lahat ng sagabay, inshaAllah. كل عام والسعودية تعانق السماء مجدا وتحتضن السحاب عزا وفخرا، ومن الإمارات الوفية تحية لأهل السعودية. في العيد الوطني 90 فليرفع كل مواطن سعودي رأسه شموخا وعزة وكرامة. هذا اليوم الذي يحمل كل معاني الوحدة، الحداثة، التطور والنمو. تزداد النفس فخرا وعزة مع تحدثنا عن المملكة، فحب المملكة في القلب لا ينضب وعشقها في النبض لا يجف، ومهما قلت فالكلمات لا توفيها حقها. دامت المملكة عزيزة عالية شاهقة تعانق السماء، فسلاما عليك يا فخر العروبة وذخر الإسلام. وأنتم أيضا الأشقاء الأوفياء لنا. عيد السعودية هو عيد الإمارات، فرحتكم فرحتنا وعزكم عزنا، وبكل الحب الذي توارث الشعب الإماراتي من والدنا الشيخ زايد طيب الله ثراه، نبارك لكم إنجازات تتسارع وقيادة تبادر وكفاءات تتسابق نحو العلياء. أدام عليكم الأمن والأمان، ولا شك أننا نعتز بما حققته المرأة السعودية من إنجازات باهرة، والتي ما كانت لترى النور لولا دعم ورعاية قيادة المملكة الرشيدة التي سخرت كل الإمكانيات لتطوير ورفعة شقيقاتنا بالمملكة. ونطمح بالمزيد من التعاون نحو مستقبل أكثر إشراقاً للمرأة الإماراتية والسعودية معاً على قلب واحد وروح واحدة. ونسأل المولى عز وجل أن تظل المملكة فخراً للمسلمين وراية للعز والتطور والرخاء.